خدمات وعروض اسطورية مخيفة من شركة زين العراق، الانترنت والمكالمات والرسائل راح تفيدكم هواي بشكل مو طبيعي. السلام عليكم شباب بنات، شلونكم؟ عساكم بالف خير. ستوفي ومقطع جديد. طبعا اليوم جبت لكم عروض خاصة خنفشاريه ولاول مرة من شركة زين العراق، اتمنى تعجبكم وتفيدكم سواء كنتوا بالشغل او بالبيت. اول عرض ويانا يقول 100 جيجا بايت انترنت شهري ب25,000 دينار فقط. اذا نجي لهذا العرض يا شباب راح نشوف انه عرض خاص بالانترنت. شلون عرفنا انه خاص بالانترنت فقط؟ لان هو هنا كاتب لنا 100 جيجا بايت، من شفنا كلمة جيجا بايت معناته انه هذا العرض خاص بالانترنت. طبعا 100 جيجا بايت كمية كلش زين راح تكفيكم اكيد بالشهر، تقدر تفتح فيديوهات يوتيوب او ستوريات سناب شات او انستغرام او تليجرام شقد ما يعجبك. ليش؟ لانه ال 100 جيجا بايت هي كافية لك كلش وما راح تخلص ابد. طبعا سعر هذا العرض راح يكون 25,000 دينار. شلون نقدر نشترك بهذا العرض؟ نروح الى علامة الاتصال، نضغط *100#، بعدين نضغط ارسال، راح تطلع لنا هاي القائمة، نختار عروض مميزة. لمعرفة العروض الخاصة بخطك اجب برقم 2، هنا نضغط رقم 2 بعدين نضغط ارسال، راح تطلع لنا القائمة، نضغط رقم 1 عروض الانترنت، بعدين نضغط ارسال، هنا نختار رقم 1 اشتراك، بعدين نضغط ارسال، وبهالحالة راح يتفاعل عندك هذا العرض. طبعا صلاحية هذا العرض هي شهر. شلون عرفنا؟ لان هنا مكتوب شهري. ثاني عرض ويانا يقول 3 جيجا بايت انترنت شهري ب 3000 دينار فقط. اذا نجي لهذا العرض يا شباب راح نشوف انه عرض خاص بالانترنت. شلون عرفنا انه خاص بالانترنت فقط؟ لان هو هنا كاتب لنا 3 جيجا بايت، من شفنا كلمة جيجا بايت معناته انه هذا العرض خاص بالانترنت. طبعا 3 جيجا بايت كمية تقدر تقول زينة راح تكفيكم اكيد اسبوعيا، تقدر تفتح فيديوهات يوتيوب او ستوريات سناب شات او انستغرام او تليجرام شقد ما يعجبك. ليش؟ لان مثل ما قلت لكم 3 جيجا بايت راح تكون كمية كافية نوعا ما. طبعا سعر هذا العرض راح يكون 3000 دينار. شلون نقدر نشترك بهذا العرض؟ نروح الى علامة الاتصال، نضغط *100#، بعدين نضغط ارسال، راح تطلع لنا هاي القائمة، نختار عروض مميزة. لمعرفة العروض الخاصة بخطك اجب برقم 2، هنا نضغط رقم 2 بعدين نضغط ارسال، راح تطلع لنا القائمة، نضغط رقم 1 عروض الانترنت، بعدين نضغط ارسال، هنا نختار رقم 2 عرض اخر، بعدين نضغط رقم 1 اشتراك، بعدين نضغط ارسال، بهالحالة راح يتفاعل عندك هذا العرض. طبعا صلاحية هذا العرض هي اسبوع. شلون عرفنا؟ لان هنا مكتوب اسبوعيا. ثالث عرض ويانا يقول 25 جيجا بايت انترنت شهري ب 15,000 دينار شهريا فقط. اذا نجي لهذا العرض يا شباب راح نشوف انه عرض خاص بالانترنت. شلون عرفنا انه خاص بالانترنت فقط؟ لانه هو كاتب لنا 25 جيجا بايت، من شفنا كلمة جيجا بايت معناته انه هذا العرض خاص بالانترنت. طبعا 25 جيجا بايت كمية كلش كافية راح تكفيكم اكيد شهريا، تقدر تفتح فيديوهات يوتيوب او ستوريات سناب شات او انستغرام او تليجرام شقد ما يعجبك. ليش؟ لان مثل ما قلت لكم 25 جيجا بايت راح تكون كمية كافية لمدة شهر. طبعا سعر هذا العرض راح يكون 15,000 دينار. شلون نقدر نشترك بهذا العرض؟ نروح الى علامة الاتصال، نضغط *100#، بعدين نضغط ارسال، راح تطلع لنا هاي القائمة، نختار عروض مميزة. لمعرفة العروض الخاصة بخطك اجب برقم 2، هنا نضغط رقم 2 بعدين نضغط ارسال، راح تطلع لنا القائمة، نضغط رقم 1 عروض الانترنت، بعدين نضغط ارسال، هنا نختار رقم 2 عرض اخر، بعدين نضغط رقم 1 اشتراك، بعدين نضغط ارسال، بهالحالة راح يتفاعل عندك هذا العرض. طبعا صلاحية هذا العرض هي شهر. شلون عرفنا؟ لانه هنا مكتوب شهريا. رابع عرض ويانا يقول 6 جيجا بايت انترنت شهري ب 5000 دينار اسبوعيا فقط. اذا نجي لهذا العرض يا شباب راح نشوف انه عرض خاص بالانترنت. شلون عرفنا انه خاص بالانترنت فقط؟ لانه هو كاتب لنا 6 جيجا بايت، من شفنا كلمة جيجا بايت معناته انه هذا العرض خاص بالانترنت. طبعا 6 جيجا بايت كمية كلش كافية راح تكفيكم اكيد اسبوعيا، تقدر تفتح فيديوهات يوتيوب او ستوريات سناب شات او انستغرام او تليجرام شقد ما يعجبك. ليش؟ لان مثل ما قلت لكم 6 جيجا بايت راح تكون كمية كافية لمدة شهر. طبعا سعر هذا العرض راح يكون 5000 دينار. شلون نقدر نشترك بهذا العرض؟ راح نروح الى علامة الاتصال، نضغط *100#، بعدين نضغط ارسال، راح تطلع لنا هاي القائمة، نختار عروض مميزة. لمعرفة العروض الخاصة بخطك اجب برقم 2، هنا نضغط رقم 2 بعدين نضغط ارسال، راح تطلع لنا القائمة، نضغط رقم 1 عروض الانترنت، بعدين نضغط ارسال، هنا نختار رقم 2 عرض اخر، بعدين نضغط رقم 1 اشتراك، بعدين نضغط ارسال، بهالحالة راح تفعل عندك هذا العرض. طبعا صلاحية هذا العرض هي اسبوع. شلون عرفنا؟ لان هنا مكتوب اسبوعيا. خامس عرض ويانا يقول 40 جيجا بايت انترنت شهري ب 20,000 دينار شهريا فقط. اذا نجي لهذا العرض يا شباب راح نشوف انه عرض خاص بالانترنت. شلون عرفنا انه خاص بالانترنت فقط؟ لانه هو هنا كاتب لنا 40 جيجا بايت، من شفنا كلمة جيجا بايت معناته انه هذا العرض خاص بالانترنت. طبعا 40 جيجا بايت كمية كلش كافية راح تكفيكم اكيد شهريا، تقدر تفتح فيديوهات يوتيوب او ستوريات سناب شات او انستغرام او تليجرام شقد ما يعجبك. ليش؟ لان مثل ما قلت لكم 40 جيجا بايت راح تكون كمية كافية لمدة شهر. طبعا سعر هذا العرض راح يكون 20,000 دينار. شلون نقدر نشترك بهذا العرض؟ نروح الى علامة الاتصال، نضغط *100#، بعدين نضغط ارسال. الاشتراكات. راح تطلع لنا هاي القائمة، نختار عروض مميزة. لمعرفة العروض الخاصة بخطك اجب برقم 2. هنا نضغط رقم 2، بعدين نضغط ارسال. راح تطلع لنا القائمة، نضغط رقم 1 عروض الانترنت، بعدين نضغط ارسال. هنا نختار رقم 2 عرض اخر، بعدين نضغط رقم 1 اشتراك، بعدين نضغط ارسال. وبهالحالة راح يتفعل عندك هذا العرض. طبعا صلاحية هذا العرض هي شهر. شلون عرفنا؟ لانه هنا مكتوب شهريا. سادس عرض ويانا يقول 10,000 دينار رصيد مجاني، 1 جيجا بايت ب 2500 دينار اسبوعيا. اذا نجي لهذا العرض يا شباب راح نشوف انه عرض خاص بالمكالمات. شلون عرفنا انه خاص بالمكالمات؟ لان هو هنا كاتب لنا رصيد مجاني. من شفنا كلمة رصيد مجاني معناته هذا العرض هو خاص بالمكالمات. وايضا اذا نجي لهذا العرض يا شباب راح نشوف انه عرض خاص بالانترنت. شلون عرفنا انه خاص بالانترنت؟ لان هو هنا كاتب لنا 1 جيجا بايت. من شفنا كلمة جيجا بايت معناته انه هذا العرض خاص بالانترنت. طبعا 1 جيجا بايت كمية كلش قليلة، بس اعتقد راح تكفيكم في حال استخدمتوها للمحادثات فقط، ما تفتحون بها فيديوهات يوتيوب او ستوريات سناب شات او انستغرام، لان اذا فتحت ستوريات الانستغرام وستوريات سناب شات راح تخلص بسرعة. طبعا سعر هذا العرض راح يكون 2500 دينار. شلون نقدر نشترك بهذا العرض؟ نروح الى علامة الاتصال، نضغط نجمة 100 شباك، بعدين نضغط ارسال. راح تطلع لنا هاي القائمة، نختار عروض مميزة. لمعرفة العروض الخاصة بخطك اجب برقم 2. هنا نضغط رقم 2، بعدين نضغط ارسال. راح تطلع لنا القائمة، نضغط رقم 1 عروض المكالمات والانترنت، بعدين نضغط ارسال. هنا نختار رقم 1 اشتراك، بعدين نضغط ارسال. وبهالحالة راح يتفعل عندك هذا العرض. طبعا صلاحية هذا العرض هي اسبوع. شلون عرفنا؟ لانه هنا مكتوب اسبوعيا. سابع عرض ويانا يقول 25,000 دينار رصيد مجاني ضمن زين و2.5 جيجا بايت ب 5000 دينار اسبوعيا. اذا نيجي لهذا العرض يا شباب راح نشوف انه عرض خاص بالمكالمات. شلون عرفنا انه خاص بالمكالمات؟ لانه هو هنا كاتب لنا رصيد مجاني. من شفنا كلمة رصيد مجاني معناته هذا العرض هو خاص بالمكالمات. طبعا 25,000 دينار هي كمية الرصيد المجاني، وراح تكون كلش كافية خاطر تحكي بها من زين الى زين فقط. ليش قلنا بس من زين الى زين؟ لانه هنا هو كاتب لنا ضمن زين. وايضا اذا نجي نلاحظ هذا العرض يا شباب راح نشوف انه عرض خاص بالانترنت. شلون عرفنا انه خاص بالانترنت؟ لانه هو هنا كاتب لنا 2.5 جيجا بايت. من شفنا كلمة جيجا بايت معناته انه هذا العرض خاص بالانترنت. طبعا 2.5 جيجا بايت كمية كلش قليلة، بس اعتقد راح تكفيكم في حال استخدمتوها للمحادثات فقط، ما تفتحون بها فيديوهات يوتيوب او ستوريات سناب شات او انستغرام، لان اذا فتحت ستوريات انستغرام وسناب شات راح تخلص بسرعة. طبعا سعر هذا العرض راح يكون 5000 دينار. شلون نقدر نشترك بهذا العرض؟ نروح الى علامة الاتصال، نضغط نجمة 100 شباك، بعدين نضغط ارسال. راح تطلع لنا هاي القائمة، نختار عروض مميزة. لمعرفة العروض الخاصة بخطك اجب برقم 2. هنا نضغط رقم 2، بعدين نضغط ارسال. راح تطلع لنا القائمة، نضغط رقم 1 عروض المكالمات والانترنت، بعدين نضغط ارسال. هنا نختار رقم 1 اشتراك، بعدين نضغط ارسال. بهالحالة راح يتفعل عندك هذا العرض. طبعا صلاحية هذا العرض هي اسبوع. شلون عرفنا؟ ان هنا مكتوب اسبوعيا. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake.